السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم عودة جديدة وياكم بأول أيام رمضان. اليوم أول يوم من أيام رمضان، رمضان كريم علينا وعليكم. اليوم أول ما بديت سويت التمر، فلسته وحمسته وحمست السمسم وسويتهن على شكل كرات. بعدين طرقت اللبن ووزعته بالسراحيات. ضروري اللبن، ماكو مائدة تخلو من اللبن، ضروري ضروري اللبن. بعدين نقعت التمن وخليته نص ساعة يتنقع، وخليت الدجاجة بالقلاية الهوائية. أنا كنت منقعتها، يعني متبلتها ومخليتها بالثلاجة تتبل وتشرب بيها البهارات. هنا أنا سويت تمن بزل وبزلته، يعني من فار بزلته من هذا من المي ماله صفيته. جبت جدر، خليت شوية زيت، قليل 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 من الزيت، وبعدين خليته يتهدر على كيف، وضفت له بهارات البرياني. بهارات البرياني خليتهن إليه وقلبتها على كيف بشوكة كبيرة. بعدين جبت البزاليا والحبشكلات حمستهن بالطاوة، فهذه هي التاوة. هنا حمستهن خليتهن يشكشكن إلى أن صارن يعني توب اللوب. بعدين صفيتهن من الزيت مالتهن بمصفي، وهذا الزيت مالتهن خدته حمست بيه الشعرية، فسويتها تاچينة. ضفتهن على التمن، من ضفتهن على التمن قلبتهن بهذه الشوكة الكبيرة حتى لا ينمرد التمن. وهنا هاي سراحيات اللبن، وهاي سراحيات اللبن 2 كلش كافي علينا، لأن احنا 5 نفرات كلش كافي، خير وبركة. وهنا التمن استوى وتهدر، وهسه راح نصب. أول ما بلشنا نصب التمن. شوف الحبايات، الله الله شلون متناثرة وحلوة ومبين التمن. الله الله يشهي يشهي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فصبيتها وخليت، بعدين ضفت الدجاجة فوقها، خليت وقطعت طماطية واحدة وخيارة واحدة وليمونة واحدة، لأن من أسوي أكل هواية ما ياكلوه، ما كثرت، فسويت شيء قليل وبسيط على مود حتى ياكلوه كله، لا يبقى منه وأذبه حرامات، يعني ما نريد نبذر، عليه من التبذير. فهذه الدجاجة بعدين زينتها الصينية بالطماطة، طماطية والله طماطية واحدة، طماطية واحدة وخيارة واحدة وليمونة واحدة. أكيد شوربة العدس أول وحدة مسوينها احنا ومحضرينها، فيعني ما صورتها، فهذه موجودة يعني بقائمة الفطار. شوربة أساس الفطور شوربة العدس، ملكة الساحة شوربة العدس. هسه كملنا تزيين الطبق، طبعا بالصينية مو بالمواعين. صبيت هذا فطورنا لهذا اليوم. والخضرة نسينا نقول خضرة، اكو هي خضرة وفجل، اهم شي الفجل. ها شوربة العدس. هذا فطورنا لهذا اليوم، إن شاء الله يعجبكم هذا المقطع حبايب قلبي. لا تنسون لايك واشتراك بالقناة، وشكرا.